أهم. أهلا ومرحبا بخدمة سكايب لكشف الخط الهاتفي. والله بعد سهلا. اسماع الصفارة يرجى تسجيل رسالة. بعد ذلك سوف تعاد رسالتك لكي تسمعها. سجل. اوكي. السلام عليكم. كيف؟ خلص. سجل. اوكي. السلام عليكم. كيف؟ يا سلام. لو استطعت أن تسمع صوتك فهذا يدل على نجاحك في برمجة سكايب. في حالة سماعك لهذه الرسالة بدل صوتك فهذا يدل على خطأ في برمجة التسجيل لديك. يرجى المراجعة على الميكروفون وضبط برمجة ولا يهمك، دي حين راجعنا الايرفون. أو انظر skype.com لتجد المساعدة، وشكرا. شكرا. طبعا شباب، شايفين الفيديو ده؟ كان يعني اول سلسلة لي بسلسلة طقطقة. عجبتني كذا عشان ما عندي يعني اللابتوب حقي ولا الكمبيوتر ما كويس، يعني الرامات حقته ابو كلب على كل شيء، فحبيت انزل سلسلة كذا اونسكم معي اسمها طقطقة. بصير اكلم ناس كذا وطقطق عليهم. بس هذا كان شيء عندي اليوم. اتمنى يعجبكم. مع السلامة.